في بودرة خضراء صغيرة ممكن تنظف جسمك من السموم، تزود مناعتك وتديك طاقة أحسن من القهوة، وكل ده من غير أي كيماويات. اسمها إيه؟ سبايرولينا. وركز معايا لأنك بعد الفيديو ده ممكن ما تستغناش عنها. معاكم دكتور محمد صقر، استشاري التغذية العلاجية. إيه هي السبايرولينا؟ السبايرولينا دي نوع من الطحالب الخضراء المزرقة، وبتعيش في المياه العذبة أو المالحة. بتتجمع وتتنشف ويتعمل منها بودره او اقراص او كبسولات، وبتتباع كمكمل غذائي لانه غني جدا بالعناصر المفيده. طب ايه هي مكوناتها الغذائيه؟ السبايرولينا فيها حاجات كتير مفيده، زي بروتين عالي الجوده، يعني حوالي 60 ل 70% من وزنها عباره عن بروتين. فيها فيتامينات بي 1 وبي 2 وبي 3 وبي 6 وبي 12 وفيتامين كي. فيها معادن زي الحديد والمغنيسيوم والكالسيوم والبوتاسيوم والزنك. فيها مضادات اكسده زي الفايكوسيانين اللي بيديها اللون الازرق. فيها احماض دهنيه اساسيه زي الجاما لينولينيك اسيد. فوائدها الطبيه ايه؟ واحد، بتقوي المناعه، فيها مضادات اكسده ومركبات بتنشط الخلايا المناعيه. اثنين، مفيده جدا للانيميا، فقر الدم، خلاص، اللي هي انيميا نقص الحديد، ممكن تساعد في تحسين مستوى الهيموجلوبين. ثلاثة، بتساعد على خفض الكوليسترول، ال دي ال. بعض الدراسات لقت انها ممكن تقلل ال دي ال وتزود الاتش دي ال. أربعة، مضادة للالتهاب، فيها فايكوسيانين وده بيقلل الالتهاب في الجسم. خمسة، بتنظم السكر، في دراسات بتقول إنها ممكن تحسن حساسية الأنسولين وتنظم مستوى السكر في الدم. ستة، مساعدة جدا في الدايت والتخسيس لأن فيها بروتين عالي هيخليك تحس بالشبع، خلاص، وكمان سعراتها قليلة. سبعة، بتنقي الجسم من السموم، في ناس بتستخدمها كمكمل، تمام، كديتوكس، لأنها بتمتص بعض المعادن التقيلة. هل ليها اضرار او اثار جانبيه؟ عموما هي امنه للناس الاصحاء، لكن لازم ناخد بالنا من لو حد عنده مشاكل في الكبد او المناعه زي الذئبه الحمراء او الروماتويد، لازم تخليك حذر لانها ممكن تاثر على جهاز المناعه. خلي بالك لو جبتها من مصدر غير موثوق منه هتبقى ممكن يبقى فيها ملوثات وممكن تاثر على الكبد، ممكن تسبب غثيان او صداع خفيف عند بعض الناس اول ما يبداوا ياخدوها. طب هل تنفع للاطفال او الحوامل؟ مفيش دراسات كفايه عن استخدامها مع الحوامل او المرضعات، فالافضل لازم تاخدوا راي الدكتور. للاطفال ممكن تتاخد بجرعه بسيطه جدا وتحت اشراف طبي. ازاي تتاخد؟ في شكل بودره ممكن تتحط على عصير او زبادي او تتشرب مع ميه. في شكل تاني اللي هو اقراص او كبسولات، دي اسهل طبعا للناس اللي مش بتحب طعمها. الجرعه اليوميه منها بتبدا من 1 ل 5 جرام، ممكن توصل ل 10 جرام حسب احتياجك وحاله جسمك. طب يا دكتور اشتريها منين؟ هي طبعا موجوده في الصيدليات الكبيره، في محلات المكملات الغذائيه، او بتتباع اونلاين. فلازم تختار نوع موثوق وخالي من التلوث. طب في استخدامات تانية للسبايرولينا، على فكره بتستخدم في منتجات التجميل، بتعمل منها ماسكات للبشره، موجوده في الاكل الصحي، بتتحط على السموزي او سلطات. بعض الناس على فكره بتربيها في البيت كمزرعه صغيره، بس ده للناس المتخصصه شويه. لو الفيديو ده فادك او عرفت منه معلومه جديده، ما تنساش تدعمني بلايك وشير عشان يوصل لناس اكتر ممكن تستفيد. ولو عندك اي سؤال اكتب لي في الكومنتات وانا هرد عليك بنفسي. واشترك في القناه وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. كان معاكم دكتور محمد صقر، استشاري التغذيه العلاجيه. اشوفكم في الفيديو الجاي ويومكم جميل.